سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شنو اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم جيتكم بواحد لا فيديو جديده اللي غادي نقدم لكم فيها واحد الحلوه صابلي بالعسل اللي ساهل، ما كيحتاجش بزاف ديال المقادير وكيخرج واحد لا كونتيتي صافا عليها. دونك لهاد لا غاسيت هادي غادي نحتاجو الطحين، غادي نحتاجو 225 غرام، غادي نحتاجو السكر، غادي نحتاجو ليه 45 غرام، غادي نحتاجو 2 معالق كبار ديال العسل، غنحتاجو لواحد صفر ديال البيضه، وغادي نحتاجو لواحد القبيصه ديال الملحه. بالنسبه للسكر فاني هو اختياري، تقدروا ديروه ولا ما ديروش اللي بغيتو، انا بيرسونيلمون غادي نديرو. وغادي نحتاجو لواحد معلقه مع امراش ديال الخميره حمراء، خميره ديال الحلوى. وفينالمون غادي نحتاجو الزبده 100 غرام، تكون بحراره الحراره ديال المطبخ، تجبدوها من الثلاجه من قبل وتخليوها هكا حتى ماشي تذوب كومبليتوم بلا ما تذوبوها. صافي هادشي كامل. انا غادي نخدم العجانه، نتوما تقدروا ديروه غير بيديكم وتشوفوا معايا دابا كيفاش غادي ندير. كما كتشوفوا انا خدمت هذا ماشي الفوي، غديروا هذا اللي عندها العجانه، سينو تقدروا ديروه غير بيديكم. اول حاجه غادي نديرها هي طحين 225 غرام، اللي بغى لا كونتيتي كبيره يقدر يدوبل المقادير بحال هكا. كنبغيو هكا شي حاجه خفيفه في الكوتي ولا في الصباح، زوين هكا شي حاجه ديال دوازاتي، خليو هكا اليوميات، ما فيهاش بزاف ديال الحاجات اللي غنخدموا فيها. وغادي نزيد معاه الزبده والسكر حتى هو غادي نزيدو. صافي غادي نخليها تخلط ليا هادشي كامل. كما كتشوفوا من بعد ما خلطت الزبده والسكر والدقيق، غادي نزيد واحد القبيصه ديال الملحه، غنزيد السكر فاني ديالنا كما قلت لكم هذا اختياري، تقدروا ما ديروش. صافي وغادي نزيد معاهم صفر ديال البيضه، صفر ديال البيضه وحده كافي. وغادي نزيدو الخميره ديالنا حتى هي، واخر حاجه الخميره زدتها كما قلت لكم معلقه مع امراش ديال الخماره ديال الحلوى، و 2 معالق ديال العسل، 2 معالق كبار. بالنسبه للخميره الحمراء معلقه صغيره مع امراش، ما غاديش نحتاجو لهذيك الساشيه كامله، غناخذو منها غير معلقه مع امراش صغيره، والعسل 2 معالق كبار. صافي غنعاود نخلط كلشي. كما كتشوفوا البنات من بعد ما تجمعات ليا لاباط، نقدر نعطيكم واحد لاستيوس، سي كو الا كان عندكم مشكل ان العجينه ديالكم ما تجمعاتش، تقدروا تزيدوا واحد المعلقه ديال الماء ولا حتى 2 معالق كبار. حيت شي مرات كتكون البيضه اللي اختارينها تكون صغيره، دونك ما كتجمعناش مزيان. صافي انا غادي نجمعها دابا بحال هكا. الا كان عندكم سخون الحال، لاستيوس الثاني، الا كان عندكم سخون الحال ولقيتوها انها كتلصق لكم، تقدروا انكم ديروها على شكل واحد كما كنصايبوا الفقاس، غادي ديروها بحال شي سيكار كبير، ديروها في الفريغو واحد 4 ساعات على ما تشد راسها، من بعد تقطعوها بالموس كما بغيتو. سينو انا صراحه انا غادي نجرب حتى لقيتها لصقت ليا، ديك الساعات غندير هاد لاستيوس هادي. سينو انا غادي نطلقها دابا وغادي نقطعها في هاد الانستون هادي. ملي غنبغيو نديرو هاد نقطعوها، نحاولوا اننا نسخنوا الفوغ ديالنا على 190 درجه، خليوه يسخن باش لو طون يكونوا سالينا التقطاع ديالنا. غادي نكونوا غنردوا الحلوى للفوغ باش طيب، ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، واحد 10 دقائق بحال هكاك ماكسيموم، المهم على حسب الفران ديالكم، ولكن غالبا ما غاديش تفوت 12 دقيقه باش طيب. ناخذ لو بلون اللي غادي نحط فيه لاباط ديالي، ندير غير شي شويه ديال الطحين ما نكثرش، غير باش نقدر انني نايطالي العجينه وما تلصقش ليا. غادي نطلقها بالدلاك كما قلت لكم، تقدروا انكم ديروها على شكل سيجار كبير وتدخلوها للفريكو من بعد تقطعوها بالموس.
سينو انا غادي نخدم هادي. تقدروا تقدموا اي قطعه عجباتكم. صافي غادي نحاول نطلق هكا العجينه، ما خصهاش تكون رقيقه بزاف باش ما تيبش لينا الحلوه ديالنا في الفران. بحال هكا صافي. وغادي نبدا نقطع. تقدروا تختاروا الشكل اللي بغيتو، تكبروهم ولا تصغروهم على حسب نتوما شنو بغيتو ديروا. هما راه تيجيو بنان صراحه بالعسل، وكنا تيعجبنا العسل. ما كاينش شي واحد اللي ما كياخذش العسل، دونك غيجيو زوينين هكا مع دوازيتاي قهيوه ولا اتاي في العشيه. صافي غادي نكمل بنفس الطريقه حتى نقادهم كاملين. كما قلت لكم الفران خصو يسخن على 190 درجه، راه ديجا تيسخن باش لو طون يكون اللي نساليو الحلوه ديالنا غيكون ديجا سخن ونديروها فيه. هذه غادي نعاود نجمعها ونطلقها كما كتشوفوا. ها هي كيفاش تجي. صافي انا غادي نوريكم. غادي نستفهم في اللاطه، غادي نكمل غنستفهم في اللاطه هكا، ومن بعد غادي نديرهم في الفران. تقدروا انكم الا بغيتو تزيدوا تزوقوهم تقدروا ديروا لي بيبيت ديال الشكلاط معاهم يجيكم بحال كوكيز، او بيان ديروا كومبليتمون بودر ديال الكاكاو، ديروا نص بيض ونص يكون بالكاكاو. المهم تقدروا تلعبوا عليه كما بغيتو. تقدروا ديروا اي مرشم عندكم، ماشي ضروري هذا اللي درت. من بعد ما كملت بنفس الطريقه البنات كاع لاباط اللي كانت عندي، دابا غادي ندخلهم الفران. كما كتشوفوا خرجت ليا بالضبط 32 حبه. تقدروا نتوما تضاعفوا المقادير ولا تقدروا تزيدوا تنقصوا على حسب شنو بغيتو. صافي بحال هكا غادي ندخلهم الفران، راه سخن. غادي نديرهم ونبقى حاضيهم حيت راه دغيا كيتحمروا. كما كتعرفوا العسل هو اللي كيعطي ديك لا كولور دوغي بالزربه. غادي يتحمروا كل واحد 5 مينوت ونطلعوا عليهم. كما قلت لكم غادي يفوتونا 12 دقيقه كاع الى تعطلوا. انتما البنات كما كتشوفوا من بعد ما طاب ليا من التحت غادي نخليوه غير يتحمر ومن بعد نحيدوه. المهم انا خدا معايا واحد 6 دقائق لتحت. صافي طلعته من بعد هو راه طايب من سميتو من التحت. كما كتشوفوا كتبان لكم التحميره التحتانيه. صافي غادي نخليوه غير واحد 4 دقائق حتى 5 دقائق من الفوق. صافي ونطفيو عليه. من بعد ما طاب لينا الكاطو ديالنا، هذا هو الريزولطا فينال ديالو. كما كتشوفوا كيجي هكا محمر مع لو غو ديال العسل. نقول لكمش واحد الريحه طالعه قبل ما نذوقوه، فريمون جايه الريحه ديالو طالعه غزاله بحال هكا. كما كتشوفوا نوريكم وحده عن قرب. ها هي هذه كيتحمر فريمون مزيان. كما قلت لكم انا ما زوقتو ما حتى شي حاجه. نتوما تقدروا تزوقوا كما بغيتو، تقدروا تبدلوا. الا عندكم مرشم واحد اخر تقدروا ديروه بالطريقه اللي بغيتو، تصغروهم ولا تكبروهم اكثر. سا ديبون لو شوا ديالكم نتوما شنو بغيتو ديروا. وبحال هكا نكونوا سالينا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى تكون عجباتكم وتحاولوا انكم تجربوها وتردوا عليا تقولوا لي كيفاش جاتكم. ما تنساوش تابوناو وديروا سبسكرايب كما ديما باش يوصلكم كاع الجديد ديالي. بارطاجيو مع اصحابكم وحبابكم، ونقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.